قل وإن للهواء ضغطة أشد من ضغطة القلب. زين، هذا أولا. وثانيا ثالثا ما هي الجرائم التي يحاسب عليها الإنسان في قبره؟ أنا أقف عند اثنين، عند شاهدين. الشاهد الأول النبي صلى الله عليه وآله يقول يعذب الإنسان في قبره، أو مقدمة الأمور التي يحاسب عليها الإنسان في قبره قال الكذب والنميمة والغيبة. وذن احنا سوق الماشي عندنا لو ما ماشي وتجار احنا بيه مولانا. فيقول انا ما مسوي شيء بس لساني، مصيبتنا باللسان، طرقاعتنا باللسان. والله تلقاه مصلي، تلقاه صائم، يصوم واجب ويصوم مستحب ومتصدق ورايح بدربه وجاي بدربه ويساعد، بس هذا اللسان اذا سمع سالفه ما متاكد منها شمل المقسوم وبكى وكانه اعطانك مراسل صحك. زينب وزينب تمسه ما تمسه، تمس عرض ما تمس عرض، نميمه مصيبه، كذب حدث ولا حرج. هاي أول. ثانيا عندنا رواية موجودة في البحار وهي صحيحة السند. الرواية ينقلها صفوان ابن مهران على الإمام الصادق. الإمام الصادق يقول أنزل خير من الأخيار في قبرك. واحد إنسان زين الله ختم له بالعاقبة الحسنة، نسأل الله أن يختم لنا جميعا بالعاقبة الحسنة. قولوا آمين. آمين. اللهم آمين. فأقعد في قبره. احنا عندنا في ثوابتنا على أن الروح هي لا تبتعد عن الجسد. فجاءه الملكان قالوا له أنت عليك 100 جلدة، 100 جلدة. ظل يتماكس وياهم، يعني يتداهر وياهم إلى أن وصلوه إلى جلدة واحدة. قالوا لا غنى عنك، لا غنى عن هذه الجلدة. قال لهم قبل لا تجلدوني بس أي أسأل أنا شو بسوي؟ قالوا له أنت يوم من الأيام صليت صلاة من دون وضوء. زين، وين ما يصلي؟ والمستهتر بالصلاة؟ واللي يضحك على الوالد من الصبي؟ والثاني قال له في يوم من الأيام أنت متعدي، كان مرورك على ضعيف ويمكن أنت تقدر تعينه ولم تعينه. فضربوه الضربة، جلدوه الجلدة واحدة فملأت قبره نارا. زين، خلينا نكمل. احنا عندنا جزء من تراثنا الشعبي، اكو مرات اكو قصص واحاديث يمكن احنا نتداولها على نحو الفكاهه وهي ما لها اصل، بس من دقق بها تلقى اكو لها اصل بالشريعه. يقول لك واحد قال عنده 3 ولاد، قال لهم وين؟ انا اخاف من اول ليله بالقبر. قال لهم اريد الواحد يبات وياه. كبير مات الأمة، كبير قال لهم إلكم رب إلى رب أبد. الوسطاني قال له يا أخوي كبير ما التزم أنا. الصغير قال له أنا أخاف أكثر من إخوان الصغار. بالنتيجة أجروا له واحد بايع وخلص بالدنيا بات وياه بقبره. هي قصة خيالية بس يمكن لها اتصال بهكذا روايات. اجوا الملائكة يحاسبوه. قالوا له احنا هذا الميت ما نحاسبك، نحاسبك انت فلان ابن فلان ابن فلانه. صحيفة أعمالك طلعوها أنت مسوي فلان شيء، يقول ما مخلي حشى السامع مكسورة ما مسويها، عددوها إليه في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. قال له ذلك كل ما نحاسبك عليه. أكو يوم للأيام مرية متعدية من يمك وشايلة على راسها نابولة مرتمر، أنت مديت إذا أخذت التمرة من عندنا وارتدت، بس هذا حاسبك عليه. إذا حاسبك حساب الدنيا وبالآخرة. قال لهم يا ما أخاف. قالوا له أكيد حساب الدنيا أخاف. قال لهم عم حاسبوني بحساب الدنيا. فقطعوا له يده. ثاني يوم اجوا ايش هاي القصة يعني الشعبية. ثاني يوم اجوا لقوا مضبر ايده وكذا شادها. قال لهم عمي الله يعين ابوكم، انا لا تمر قطعوا يدي، ابوكم شو حيسوون بي؟ فالنتيجة الإنسان يحاسب في قبره على تبعاته في حياته الدنيا. زين، لما الإنسان هؤلاء الملائكة ينزلون
لهم حالات بالنسبة لي. أنا أشوف الوقت أدركنا وأنتم وراكم مجلس ومتعبين، ما أقدر بعد أستمر، كون أوصل هذا الحد وأختم. الملائكة ينزلون بأحوال، مرة ينزلون بعذاب ومرة ينزلون بنصرة. المعصوم يحف بماذا؟ يحف بالأنصار. احنا عندنا رواية تقول بأن يزيد قال له أنت شوية ما أدركك العقل ولا حنكة التدبير. ليه أنت؟ قال له شو تخلي علي بن الحسين يطلع؟ هذا راح يكون إعلام، هذا راح يكون إعلام يشيع في الأمة جرائمك. والنتيجة قال له تنتخب قوة من عسكرك، وهؤلاء ماذا؟ هؤلاء من شأنهم أنهم يقضوا على العائلة، يقتلون الشهود تمامية. فعلا طلعوا 5000 فارس، أدركوا الإمام زين العابدين. الإمام ما زال مريضا، ما زال عليلا. هاي رواية واحدة من روايات القلائد يقول بهاي الحالة الإمام أنه تماثل للشباب. يقول لما وصلوا إليه الإمام نزل من ظهر دابته، كان عليلا فنزل إلى الأرض معافى. اللهم صل على محمد وآل محمد. على مراكب الجنة قال لهم لو أردت أن أقاتلكم لقاتلتكم بهؤلاء، ولو أراد أبي أن يقاتلكم لقاتلكم بهم. بس أهل البيت شنو؟ مخلين الأمور ماشية بالأسباب الطبيعية. نعم تدخل أخت الحسين ويشمت بها يزيد، يسمعها الكلام الجارح، يقول لها يا زينب ما تحاكيني، الجابش بعد هالديوان، عنيك وين وليانيك، وبفاضل قمر عدنا ريان، تقل لا تلاشد بي وانشد عنهم الميدان، يخبرك عن اخوت بيوم، عنت خيلهم علوم، سووا حرب بيها علوم، تظل يزيد للميعاد تحكي الناس باخبار. بس انا هم اعذرك يا ابن معاويه، ليش تعذرينا؟ يقول له شفتنا بلا والقبال يا وقيد الحبل بمتوني، من تريد تشافه وتجري دمعة عيوني. بس انا اذا كنت خوالي يشوفوني هسه، لو والياي هذا اليوم قدامك يشوفوني، وانا بمجلسك يا يزيد اصفت وسف ايد بايد، لكن الوسف شيفي راح حسين من ايدي وخلصت بالوطن صار، كأني بها وقد ملأت الحسرات فؤادها، أدارت بوجهها صوب رؤوس إخوتها، تقول غالين غالين عسى نعرفوكم، أبو علي أخوي أبو فاضل غالين غالين عسى نعرفتكم، وبساعة الشدة ردتكم، يعني أن العدا صدعت أهلي نصفين مقتولا ومأسورا، اللهم يا دائما